نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، نور هذه الأمة وضياؤها، وشفيعنا يوم الحساب. الله والله لا خير فينا إن لم نقف اليوم لندافع عن رسول الله محمد، لا خير فينا إن لم نستغل منابرنا للدفاع عن ديننا.